عارفين الجملة اللي الناس كتير جدا بيقولوها ربنا يرزقنا بناس شبهنا؟ كنت بسمعها كتير بس ولا مرة فكرت فيها، بس لما الزمن دار وشفت اللي بيحصل فهمت انه فعلا كل واحد بيدور على اللي شبهه وبيلاقيه كمان. كان في ناس اعرفهم كانوا دايما يقولوا احنا عايزين ناس زينا، ربنا يرزقنا باللي شبهنا، بس الغريب ان كل الناس اللي دخلت حياتهم طلعوا وحشين من وجهة نظرهم. جوز بنتهم وحش، مرات بينهم وحشة، والدنيا كلها غلط بس هم الصح. ولما يسيبوا حد يقولك احنا مرتحناش ليه، اصله مش زينا. طيب مش يمكن العيب مش في الناس ويمكن العيب فيكم؟ الخابسات للخابسون والخابسون للخابسات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. يعني فعلا انه ربنا كل واحد بيقسم ليه الناس اللي شبهه، وعلى قد نيتك وطهارة قلبك. يعني لو نيتك طيبة هتلاقي اللي زيك، ولو نيتك فيها خبث ربنا هيوري لك اللي زيك برضه. يعني لو نيتك فيها خبث ربنا هيوريك من نفس النوع، يمكن علشان تتعلم. وخلي بالك الانسان الكاذب عمره ما يرتاح للانسان الصادق، والنمام عمره ما يرتاح مع الانسان اللي بيخاف ربنا، واللي بيحب يجيب في سيرة الناس عمره ما يرتاح مع الانسان اللي بيقول له معرفش والله اعلم. لان النظيف في نظرهم لئيم والصادق في نظرهم منافق، بس في الحقيقة ربنا بيوقع كل واحد في الناس اللي زيه علشان يشوف نفسه فيه. كنت زمان بقول دايما المسكين فعلا مسكين، وان العصبي كده طبعه، بس اكتشفت ان المواقف هي بس اللي بتكشف، والظروف هي اللي بتغير. واللي كان طيب ممكن يتغير ويقسى، واللي كان هادي ممكن يتغير وينفجر. علشان كده ما تحكمش على حد وسيب الحكم لربنا. ربنا بس هو اللي بيختار لينا، مش احنا اللي بنختار. وخلي دايما نيتك نقية عشان ربنا يكرمك باللي زيك. ولو حد ظلمك واتكلم عليك ما تخافش، ربنا هيجيب له اللي زيه واللي اشد منك علشان يتعلم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وفي النهاية كل واحد بيحتط بالناس اللي شبهه، وربنا دايما عادل في القسمة. فخليك طيب وربنا يبعت لك الطيبين.